ثقافة. في الأخبار الثقافية، وفي إطار الاتفاقية المبرمة بين وزارة الثقافة والفنون ووزارة العدل، أشرفت المسرح الخارجية لإدارة السجون وإعادة الإدماج سعيدة على الافتتاح الرسمي للتكوين المتخصص في مجال المسرح داخل مؤسسات العقابية لدى مجلس قضاء سعيدة، حيث تم الوقوف على انطلاق الورشات التكوينية بكل من مؤسسة إعادة التربية سعيدة ومؤسسة إعادة التربية والتأهيل عين الحجر والمركز المتخصص للنساء بسعيدة، بحضور رئيس المصالح الخارجية ومدير المسرح الجهوي لسعيدة، والذي يتحدث بشأن هذه التظاهرة الثقافية. ونستمع إلى السيد عقيدي محمد مدير المسرح متحدثا في هذا التسجيل. في إطار الاتفاقية المبرمة بين وزارة العدل ووزارة الثقافة، نظم المسرح الجهوي سيرة بومدين السعيدة بالتنسيق مع المصالح الخارجية لإدارة السجون وإعادة الإدماج برنامج تكويني. هذا البرنامج اللي تمتد على مستوى كل مؤسسات إعادة التربية بسعيدة، واللي هذا البرنامج التكويني دام لمدة شهر، واللي قدمنا مؤطرين اللي قاموا بتأطير هذا العمل. كما مثلا قمنا بإنتاج حاليا من خلال تكوين مسرحية رائحة الأرض لمؤسسة إعادة التربية والتأهيل عين الحجر. هذه فكرة وإخراج جماعي للنزلاء. مسرحية هبال هبال مؤسسة إعادة التربية سعيدة، فكرة وإخراج الفنان قاسم بالرزوق. مسرحية القفة المركز المتخصص للنساء، فكرة وإخراج ملكة يوسف. لنا هذا النتاج هذا اللي قدرنا ننتجوه من خلال هذه الأيام التكوينية، لأن مسرح سعيدة رائد في هذه التجربة. عندنا شحال من تجربة قمنا بها في هذا الميدان. هذه المرة خممنا أننا نقوم بأيام مسرحية لاختيار أحسن عرض مسرحي وأحسن أداء نسائي وأحسن أداء رجالي. هذا من خلالهم اللي راح نكرموهم بشهادات وجوائز رمزية. إذن هذه التظاهرات ستتوج بتوزيع عدد من الجوائز التشجيعية لفائدة المسجونين، وذلك تشجيعا لهم على الاندماج في المجتمع من خلال دمجهم في الحركة الفنية والمسرحية، وذلك تحت إشراف لجنة تحكيم متكونة من عدد من الفنانين، ومن ضمنهم الفنانة فضيلة حشماوي من مسرح وهران، والتي تقول بشأن أهمية هذه التظاهرة الثقافية. احنا اليوم جينا كلجنة باش نقيموا الأعمال النزلاء هنا في المؤسسات إدماج، وهذا شيء جميل وفكرة رائعة ومدبية. هذه المبادرة تتعمم عبر القطر الوطني، لأننا إذا بغينا الإدماج ندمجوا هذا النزلاء والنازلات في كل الوسائل، والوسائل الفنية هي أرقى. لماذا؟ عندنا كتاب، عندنا فنانين اللي خرجوا يعني كتبهم خالدة إلى يومنا هذا. نذكر ما بينهم عزيز نسين الكاتب الكبير، كتب تاعو المؤلفات وخرجوا من السجون. والعمل الفني يعني يغذي فنيا وثقافيا الفرد، لأنهم هم أفراد من المجتمع، وإحنا ما يكفيهمش غير نقريوهم ونعلموهم التربية المدنية والحرف، نزيد ونكونوهم فنيا، لأن الجمال يزيد في الحب، يزيد في حب الوطن، يزيد في حب الذات، في حب الآخر، في حب الناس، في كل ما هو جميل. هذا الناس لازم نغرسوا فيهم الحب بالإبداع، والإبداع جميل جدا. وإن شاء الله احنا ما ناش نقولوا لجنة تحكيم، إن شاء الله نكونوا حنايا مرافقين لهم. للتذكير أن المسرح الجهوي لسيدي بلعباس ممثل في الفنان المسرحي والناقد المسرحي دين جهيد الهناني. وسنعود إلى هذه التظاهرة بأكثر التفاصيل خلال ساعاتنا الإخبارية اللاحقة.